نتي أبا زحلف قدام أبا منبر جزا برهانة جبر جرجس نتقف محبرة وميديا تفتسي مستبها لمتقعت بوم بتأساسيرو بوليس كتما مقالة لوم مجلسه واللوم سلامنت عنان ننابزر لخم يبصح فتوات تخطاتلت مدلوات تارجيت ميديا نلومي نتبوزو حكات عير استفت يرزق أنه قوداي فتنا قتلت برهانة جبر جرجس ملكات BBC تقرنيا كاب بوليس كتما مقالة نزرخ وحبريتان بزعبا فتات مؤوز نبرو زرزر قوداياتن مز قوداي زبست أساسر زتترطر وقناتن زملكات بسرزر حيزنا قريبنا لنا حابيركم ناس الحو أقدمنا جن وانا وحبريتات تقراي زانتان وعلون تقرلاين مفلات نتشانلنا تارجيت ميديا سابسكرايب مقبار أي ترسو إلنا كنزخ أخركم نفتو أبز حلف قدام أبل علولك أسب نتقف محبراو ميديا زنات أصر متكعت بوم بتفتسيمو يزبل السفي حتى تابي بيسي تقرنيا نزقو دايزي ملكات اتتكال بوليس كتما مقلا حتيتو أتصارو يزرخوا حبريتها دما علاو غيرو اللوم بزعباتي أبز حلف قدام استخايد متكعت زملكات استفلالي رئيتوتات كوهاب زقني خوينو أبا منبر جزا برهانة قبر قرقس تبهلا نتقف محبراو ميديا خمس تفتسم دما بوليس كتما مقلا الرقاقيت اللوم اتفصامه أبا كفلا كتما حدنت تقا هوتيل درامباس تخايد مخانوون وكيل BBC كابا مقالا زرقاقت اخوينو بأبقوات زرا إثيوبيا ساعت حادن 40 قدن خلتا مشات دما كمز تفصامون تقليص اللوم أبتمت قعت استفصام اللقوان اتنت أف محبراو ميديا مالتون برهانا قبرا قرقس أوشت من برقز وخمز نبرا بوليس كتما مقالا زرقاقت اخوينو بزعبا زقود داي زملكات زرزر حبرتتات نمركاب ساعرتات زكايد BBC جن اتنتقف محبراو ميديا بعلو قدمناي بوليس مرمراتات علاو مخانو أبزو خونه يخون ميديا قريبو مبره خف فقادنيا خمزي كونه ايو قليسو زلو بوليس كتما مقالا نقود داي فتنا قتلت برهانا قبر قرقس ملكات ولاكوا أبا ممرمار زركب انتخونا مزقو داي زتتحازنت علاو ومزولم ولك أسابات جن أبا تحت قيد خمزو على ايو كفل تخيل زلو BBC تقرنيا نتفز آما خابس تخطاتلو كاب مسخخر عيني بمسارة رخيبة يزولو توسخ حبريتاقن اتمد قعتي اتولك أسب نابغز أمساعتبا أوشت وسنات دقائق زتفز آما مخانيو مرقاقز حبريتا رخيبو زلو دحرتي نايبون بمدقعت دما أكاتاتيلو بدق شوعات تقايت استتوكوس خوينوم نايتي برهانة تخاريو زنبرلو من برقزا كاب لاميرا استسارح معصون تستن دما بشوعات تقايت تتبسيعو خمز رأيون ناي BBC وكيل حبير اللوم اتا علامة استقبرت كفلي بوانانت برهانة قدم سلستوا راح تحيزو زعت ولان زوز اللان قزا من باراون اتزدرخ بحبريتا يرد زولا BBC أبا منقو حوحاتن منقست إرتران ألو مزبهال حبو ركبات أساسيرو اتنت أف محبراو ميديا بترقاقا منا ميديا تاتقريبو أبا وشت تقراين بوغن إرتران تادقاقا بتقال محتتات كاكاين مزنحوون زفلاتيو مزقو داي زبست أساسر بركزول وغانات نناي بعلوم قوام كان صبارقو زقنيو خوينوم ركب برهانن نتقف محبراو ميديا إرتراوي أول سعيدن بأونتا زي ملكتو أكلات دما نزفتنا قتلت زي وعلوم مخونو خمس خلو ناي بركزول وغانات ترطارتاتون كوينو قنيو بتبلا بتجن بوليس كتما مقالة أبا وش حد سير معلتي نكونتات زرزر بصراي فتنا قتلت تنتقف محبراو ميديا صاريو ناب حزب الله وخجبر مخانون كفلة تخيليو ناب كال زينان تنسجر محبر سب عالم داق ما يبتقراي جيجت نخيل عال أب مكل خال هزوز أقالبو هيبو خواسا إقباء خبل ودب سالساي ويانا تقراي تساوعي تقريبو هزب تقراي حق منقستاو سرعاتو نخمل سلو سقاي وشت أهجر نزتمازابلون زتسددون وقنات كبكع كأند تقلبو إزبالا ودب سالساي ويانا يخون مبارز منقدي بمنقست إثيوبيا طرح زي كونس وعلى بريتوريا أب مختام سوانا بزنبرو أكلاتون عشش تباهيلو يقصل كم زلو إيو قليسو زلو حزوون تقارو زقات مهم زلو زي تقدنا بدهوتاتنا تقاردا يخيدو اللو خبل ززخا خرطو ودب كابز حليفو اتتأفا في السلام حزوون بدا بنا قجت داق ما يب حدا غاز ودق يمثل كبلون سقاتو قليسو
ከምቲ ብተደጋጋሚ ዝግለጽ ኣብ እቲ ብሓይሊ ዝተጎበጠ ምዕራብ ትግራይ ሕዚ እውን እቶም መብልዕሊ ተጋሩ ከበድቲ ጽንታ ዝተዋፈሩ ዕጡቃትን ገበረኛታትን ሓይልታት ኣብ ዘለውሉ ኩነት ካብ መረበቱ ዝተመዛበለ ተመዛባሊ ንምምላስ ዕንቅፋታት ከም ዝኾኑ ዝገለጸ ውድብ ሳልሳይ ወያነ እቶም ናይ ጽንተት ሓይልታት ኣብ ዘለውሉ ኮይኖም ተመዛበልቲ ምምላስ ዘይሕሰብ ጉዳይ እዩ ክብል ድማ ገሊጹ ሓሊፉ ኣብ ዙርያ ምምላስ ሕጋውነት ህዝባውያን ሓርነት ትግራይ ዝምልከት ኣብ ዙርያ ምምላስ ሕጋውነት ውድብ ህዝባውያን ሓርነት ትግራይ ዘለዎ ውጥጥ ዝምልከት ምስ ምቁራጽ ተጻብኡ ውዕሊ ፕሪቶርያ ሙሉእ ብሙሉእ ንኸይትግበር ንምኻድ ዝግበር ዘለው ውዲት እዩ ዝበለ ውድብ ሳልሳይ ወያነ ትግራይ በዚ ድማ ድሕንነት ህዝቢ ትግራይ ኣብ ሓደጋ ዘእቱ ዳግማይ ናብ ግጭት ከይዓቢ ሻቅሎታት ዝፈጥር እዩ ክብል ድማ እቲ ውድብ ሓቢሩ ብምዃኑ እውን ማሕበረሰብ ዓለም ብፍላይ ድማ ሕብረት ኣፍሪቃን ነቲ ጉዳይ ብቁልጡፍ ቆላሕታ ክገብረሉ ብህፁፅ ንፅውዕ ክብል እቲ ውድብ እውን ገሊጹ ኣሎ ኣብ ልዕሊ መንግስቲ ኢትዮጵያ ጸቕቲ ብምዕራፍ ካብ መረበቶም ዝተመዛበሉ ኣብ ጊዜያዊ መዕቆብን ኣብ ስደትን ዝርከቡ ወገናት ተጋሩ ናብ መረበቶም ንኽምለሱን ሉኣላዊ ግዝኣት ትግራይ ንኽኽበርን ናብቲ ቅድሚ ኩናት ዝነበሩ ንኽምለስን ውድብ ሳልሳይ ወያነ ኣብ መግለፂኡ ፃውዒት ኣቕሪቡሎ እምበኣርገስ ፍትዋት ተኸታተልቲ ምድላዋት ታርጌት ሚድያ ንሎሚ ኣብ ዙርያ ፈተነ ቅትለት ብርሃነ ገብረ ገርግስ ነጣፍ ማሕበራዊ ሚድያ ተኪሩ ቢቢሲ ካብ ፖሊስ ከተማ መቐለ ንዝረኸቦ ሓበሬታን ውድብ ሳልሳይ ወያነ ትግራይ ብዋናነት ኣብ እቲ ደበና ኩናት ኣንጸላልይዎ ኣሎ ዝተባሃለ ዞባ ቀርኒ ኣፍሪቃ ብሕልፊ ድማ ከባብታት ትግራይ ተኪሩ ንማሕበረሰብ ዓለም ንዘቕረቦ ሰፊሕ ፃውዒትን ኣመልኪትና ዘቕረብናዮም ምድላዋት ከም ዝተኸታተልኩሞም ነይሮም ሰላም